السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، voilà هاو كاين شوية جديد تاع mutation. Couple brune ما شاء الله، ربي يبارك. Voilà 2023، عندهم واحد 65 يوم هكذاك تقريبا. ما شاء الله، couple ربي يبارك. ندوريها لكم عن قرب هكذا شوية. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، الله الله يبارك. Voilà هذيك un couple، هذا un femelle فيفي ربي يبارك ب les ongles، وال mâle ما فيه والو، ما شاء الله، ربي يبارك، ربي يبارك، ما شاء الله. كاين un couple émou ما شاء الله، كيف كيف، كاع خارجين من ال panaché، كامل خارجين من ال panaché. Un femelle Isabelle ربي يبارك. كاين un femelle fasciato ب les ongles ما شاء الله، معاها un mâle فيفي classique. Voilà ما شاء الله، هايديك un femelle fasciato، femelle fasciato ما شاء الله، معها un mâle فيفي، بسم الله ما شاء الله. كيف كيف، العمر تقريبا هذو 3 mois. كاين un couple classique خارجين من ال opale، حاملين طفرة ال opale. وكاين un mâle bavette ما شاء الله، ربي يبارك. المهتم يتصل خوتي. الله غالب، سامحونا، ما راناش نقدروا نرجعوا كامل اللي في ال privé يبعثونا. الله غالب، راكم تعرفوا، حانوت، خدمة، élevage، دار، الله غالب خوتي ما قدرناش. هذا un mâle bavette شابة ما فيهش les ongles، يدير 7 ملايين. ال couple هذا classique porteur opale يدير 8 ملايين خوتي ال couple. كاين ال couple brun هذا يديروا 11 مليون. كاين ال couple هذوك émou، ال couple émou هذوك يديروا 10 ملايين. هذه الايزابيل راه هضر اللي عليها السيد، اذا ما داهاش نعاود ندير لها ال prix ان شاء الله. وعلى الله وخلاص. مرحبا بكم خوتي، المهتم يتصل، الرقم دوك نحطوه. مرحبا بالجميع، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.